قال الإمام المجيد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: الفصل الثالث: معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. وله من العمر 60 سنة، منها 40 قبل النبوة، وثلاث من كان نبيا رسولا، وجاء بيقرأ ويسأل بالمدثر، وبلده مكة، بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. ودليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا فأنذروا ربك فكبروا ثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن من تستكبر ولربك فاصبر. ومعنى قل فأنذر معنى قم فأنذر ينذر عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. ربك تكبر أقمه بالتوحيد، وثيابك فطهر أي طهر أعمالك عن الشرك. نعم مجيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وقال الإمام المجيد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: الأصل الثالث: معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. فله من العمر 63 سنة، منها 40 قبل النبوة، و23 نبي رسولا. نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر، وبلده مكة، بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. ودليل قوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. ومعنى قم فأنذر ينذر عن الشرك ويدعو إلى التوحيد، وربك فكبر يعظمه بالتوحيد، وثيابك فطهر يطهر أعمالك عن الشرك، والرجز فاهجر رجز الأصنام، هجرها تركها البراءة منها وأهلها. نعم محمد تفضل. والصلاة والسلام على رسول الله. الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: كتاب الأصول الثلاث. الأصل الثالث: معرفة نبيكم محمد عليه الصلاة والسلام، صلى وسلم. بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. له من العمر 63 سنة، منها 40 قبل النبوة، و23 نبيا رسولا. نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر، وبلده مكة، بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. دليل قوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكبر ولربك فاصبر. معنى قم فأنذر ينذر عن الشرك ويدعو إلى التوحيد، ربك فكبر عظمه بالتوحيد، وثيابك فطهر يطهر أعمالك عن الشرك، والرجز فاهجر الرجز الأصنام، وهجرها تركها وأهلها البراءة منها وأهلها. نعم يا طيب، نقف نكفي هذا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المرتبة الثانية الإيمان، وهو 70 شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وأركانه 6: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. هنا ذكر المؤلف رحمه الله تعالى مرتبة الثانية من مراتب الدين، فذكر قبلها المرتبة الأولى وهي الإسلام، وسبق الكلام عليها. ثم هنا ذكر المرتبة الثانية من مراتب الدين وهي الإيمان. والإيمان هو اعتقاد بالقلب، وقول باللسان، وعمل بالجوارح. وذكر هنا أنه له شعب كثيرة، قال وهو 70 شعبة.
والشعبة هي الجزء من الشيء، شعبة منه. والبضع هو العدد، يعني من 3 إلى 9. فالبضع العدد من 3 إلى 9. والبضع القطع، والبضع القطعة، بضعة القطعة، والبضع القطع، البضع البضع القطع، والبضع العدد، والبضعة القطعة. فهنا قال 70 شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله. أعلى هذه الشعب التي هي شعب الإيمان، وهي الأفعال والأقوال والأفعال والأخلاق التي يتكون منها الإيمان. لذلك قال هنا والحياء شعبة من الإيمان، الحياء شعبة من الإيمان. فأعلى هذه الشعب هو قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، فاكتفى بأعلاها وأدناها. وما بينهما عده العلماء وبينه، وألفت في ذلك مؤلفات. فمما ألف شعب الإيمان للبيهقي، وقبله الحليمي، الحسين بن حسن الحليمي من علماء بخارى، ألف في شعب الإيمان، وذكرها العلماء. شعب الإيمان ذكروها وعددوها على اختلاف فيها، لكن هذه البضع والسبعون أو البضع والستون، قد جاءت الروايات فيها على 60 و 70. ورجح العلماء أنها 70، لأن الراوي قد شك هل هي 70 أو 60، لكن الأرجح أنها 70 شعبة. والأركان، أركان الإيمان 6، التي يقوم عليها الإيمان هي 6، كما هو معلوم: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. فهذه الأركان 6 لا بد أن يؤمن بها العبد حتى يكون عنده الإيمان. لا يقوم الإيمان إلا على هذه الأركان 6. والإيمان بالله عز وجل أولها أن تؤمن بالله. والإيمان هو التصديق الجازم الذي يقع في القلب، ثم أيضا لا بد أن ينطق اللسان بهذا التصديق، ولا بد أن تعمل الجوارح به. فهو قول اعتقاد بالقلب، اعتقاد بالجنان، وقول باللسان، وعمل بالأركان، ويزيد بالطاعة وينقص بالعصيان كما ذكر السلف رحمهم الله. هذا هو الإيمان. والإيمان بالله يتضمن 4 أمور. أولا الإيمان بوجوده سبحانه وتعالى، وأنه هو الخالق الموجد لهذه المخلوقات ومنها الإنسان. ثم الإيمان بربوبيته سبحانه وتعالى، وأنه الخالق المالك المدبر، فكل العالم تحت ملكه وتدبيره، كما قال تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. الثالث الإيمان بألوهيته سبحانه،
وأنه وحده الذي لا إله إلا هو فلا يعبد معه غيره. وهذا معنى لا إله إلا الله، وهو الذي جاءت به الرسل جميعا، أرسل الله عز وجل به الرسل بهذا التوحيد الرسل جميعا، فقال جل وعلا: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. الرابع الإيمان بأسمائه وصفاته، وتؤمن بأسمائه وصفاته على الوجه اللائق به سبحانه من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل، كما قال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فمن وقع في التأويل والتحريف بصفات الله عز وجل فإنه لم يتم إيمانه ولم يحقق الإيمان الذي أراده الله منه. ثم الركن الثاني من أركان الإيمان الإيمان بالملائكة، تؤمن بالله وملائكته، ولا يتم الإيمان إلا أن تؤمن بملائكة الرحمن. والملائكة جمع ملك، كما قال جل وعلا: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. والإيمان بالملائكة كرام يشمل أمرين: الأول إيمان إجمالي بوجودهم، وأنهم خلقهم الله وأوجدهم، وأنهم كما أخبر الله عز وجل عنهم أنهم عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون، كما قال تعالى: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. هذا إيمان إجمالي. وأنهم أيضا كذلك عدد كثير لا يحصيهم إلا الله سبحانه وتعالى، كما جاء في الحديث: هطت السماء وحق لها أن تئط ما فيها موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته لله ساجدا. وهذا الإيمان الإجمالي هو المقصود بالإيمان بالملائكة، أن تؤمن بهم وبما جاء في الكتاب عنهم. وهناك إيمان تفصيلي وهو قدر زائد عن الواجب، وهو الإيمان بأسمائهم وأعمالهم وصفاتهم، وهو باب واسع. ثم الركن الثالث الإيمان بالكتب، قال: وملائكته وكتبه. والإيمان بالكتب يعني المنزلة من عند الله عز وجل، فالله عز وجل ينزل الملائكة بالروح من أمره، كما قال تعالى: ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فأنزل كتبا، وأعظمها القرآن، أعظم الكتب المنزلة القرآن العظيم. فيؤمن بالكتب المنزلة التي أنزلت قبل القرآن، ثم يؤمن بهذا الكتاب العظيم القرآن. وهذا إيمان إجمالي، هذا الإيمان الإجمالي الذي يتم به الإيمان بالكتب، أن يؤمن بالكتب المنزلة على الرسل عليهم الصلاة والسلام. والإيمان التفصيلي أن يؤمن بهذه الكتب، يعني أن التوراة أنزلت على موسى، وأن الإنجيل أنزل على عيسى، وأن الزبور أنزل على داود، ويؤمن بصحف إبراهيم، وهكذا. ثم لابد أن يعلم ويؤمن بأن هذا القرآن هو المهيمن على هذه الكتب، الناسخ لها، كما قال تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب
بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، مهيمنا على الكتب السابقة. الركن الرابع من أركان الإيمان إيش؟ الإيمان بالرسل عليهم الصلاة والسلام، وهو كما سبق إيمان إجمالي وإيمان تفصيلي. فيؤمن إجمالا بأن الله أرسل رسلا كثيرين ولم يترك الناس هملا سبحانه، كما قال: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. فأرسل الله عز وجل الرسل من حين وقع الضلال والشرك في هذه البشرية إلى أن ختمهم بالرسول الخاتم صلى الله عليه وسلم. وأولهم نوح عليه السلام، وآخرهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو خاتمهم وأفضلهم. فيؤمن إجمالا بهذا، والتفصيل أن يعرفهم أماكنهم وأزمنتهم، وهذا قدر زائد عن الإيمان بالرسل إجمالا. ثم أيضا يعرف أن بالتفصيل يعرف أنهم عدد كثير، وأن منهم من قص الله عز وجل ومنهم من لم يقصص، كما قال تعالى: ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك. وأنهم في الفضل ذكر الله عز وجل منهم 5 هم أولو العزم من الرسل، وهؤلاء أفضل الرسل، وذكرهم في آيتين من كتابه في قوله تعالى: وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. وفي الشورى آية أخرى: وشرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك ما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. فهنا 5 رسل، هؤلاء ال5 هم أولو العزم من الرسل. أولهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إبراهيم عليه السلام، ثم موسى وعيسى ونوح. فأفضلهم نبينا صلى الله عليه وسلم، ثم من بعده إبراهيم، ثم ال3 عليهم الصلاة والسلام، ثم بقية الرسل. هذا إيمان تفصيلي، لكن أن يؤمن بالإجمال هذا هو الواجب من الإيمان. ثم الركن الخامس من أركان الإيمان وهو الإيمان باليوم الآخر، أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. والإيمان باليوم الآخر هو أن يؤمن بأن الله سبحانه وتعالى يبعث من في القبور، يبعث الناس بعد موتهم من قبورهم، ويحاسبهم ويجازيهم على ما عملوا في حياتهم الدنيا. وأيضا هذا الإيمان باليوم الآخر يشمل الإيمان بالحياة التي بين الدنيا والآخرة، وهي الحياة البرزخية التي هي حياة القبور، وأن هذه الحياة فيها إيش؟ فيها أمور يحصل فيها أمور ذكرها الله عز وجل وذكرها رسوله صلى الله عليه وسلم. قال جل وعلا: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. يعرضون عليها وهم في قبورهم. وعذاب القبر، النبي صلى الله عليه وسلم استعاذ بالله من عذاب القبر. فعذاب القبر وفتنة القبر يؤمن بها،
وهي من الإيمان أيضا، من الإيمان باليوم الآخر، يعني بما بعد الموت. فما بعد الموت هو كله من الإيمان بالآخرة. قد قال الله عز وجل: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. قال تعالى: ومن يكفر بالله ورسوله ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. قال جل وعلا: لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. قال جل وعلا: وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. والآيات في الإيمان باليوم الآخر كثيرة جدا. والإيمان باليوم الآخر أيضا يشمل أمرين: أمر قدر واجب لا يتم الإيمان باليوم الآخر إلا به، وهو الإيمان الإجمالي بكل ما يحصل من البعث والنشور، الصراط والميزان وغير ذلك من الأحوال التي تكون في اليوم الآخر، فيؤمن بذلك إيمانا إجماليا. أما الإيمان التفصيلي فهو قدر زائد على الواجب، ومعرفة وذلك ما يحصل في اليوم الآخر والإيمان به لا شك بأهميته التامة، ولكن لا يجب على عامة الناس، يعني أحوال يوم القيامة وما يحصل فيها لا يجب على كل أحد أن يكون يعرف بها، لكن يؤمن بذلك إجمالا. الركن السادس والقدر خيره وشره، وبالقدر خيره وشره، وهو كذلك أيضا قدر واجب لا يتم الإيمان بالقدر إلا به، وهو أن يؤمن إيمانا تاما بأن الله قدر الأشياء قبل وقوعها، وأنه سبحانه عالم بها، وأنه لا يكون شيء إلا بمشيئة الله وتقديره. لا بد أن يؤمن عبد بهذا. هذا الإيمان الإجمالي بالقدر. وإيمان تفصيلي بالقدر وهو قدر زائد عن الإيمان بالواجب. وقد ذكر العلماء أن الإيمان بالقدر له مراتب، لا بد أن يؤمن بمراتب القدر، يعني الإيمان بمراتب القدر هذا أيضا قدر زائد عن الإيمان بالقدر الإجمالي. والمراتب القدر 4: العلم والكتابة والمشيئة والخلق. فيؤمن بأن الله عز وجل علمه محيط بكل شيء جملة وتفصيلا. هذه المرتبة الأولى. المرتبة الثانية الكتابة، فيؤمن العبد بأن الله قد كتب ذلك في اللوح المحفوظ، وكتب مقادير كل شيء إلى يوم القيامة، كما قال تعالى: وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ومن السنة قول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله لما خلق القلم قال له اكتب، قال: ربي وما أكتب؟ قال: اكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة.
فجرى في تلك الساعة ما هو كائن إلى يوم القيامة. وهذه الكتابة التي كتبت في اللوح المحفوظ لا تغير أبدا، لأن الله عز وجل قد أثبتها في اللوح المحفوظ، فكل ما هو كائن قد كتب قبل ذلك. وهذا هو الراجح في تفسير قول الله عز وجل: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب، أن هذا في الشرائع ونسخها، وليس فيما كتب في اللوح المحفوظ، فإن ما كتب في اللوح المحفوظ لا يغير أبدا. المرتبة الثالثة المشيئة، أن الله عز وجل لا يكون شيء إلا بمشيئته، لا يكون شيء إلا بمشيئة الله عز وجل. وقد ذكر الله عز وجل ذلك في آيات: طاعة المطيع وعصيان العاصي كله بمشيئة الله عز وجل. قال الله عز وجل: لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وقال الله عز وجل في شأن الكفار: ولو شاء ربك ما فعلوه. وقال جل وعلا: ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات. فهذه هي المشيئة، المرتبة الثالثة. فما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. الرابعة، المرتبة الرابعة، الخلق. فيؤمن العبد أن الله سبحانه وتعالى خلق كل شيء، كما قال تعالى: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء قدير. وقال الله عز وجل: الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. قال جل وعلا: ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. فهو الخالق سبحانه. فيؤمن العبد بأن الله خالق كل شيء. هذه المراتب الأربع من مراتب القدر يؤمن بها العبد بأدلتها ويفقهها، وهي كما سبق أنها قدر زائد عن الإيمان بالقدر. إنما يجب أن يؤمن بأن الله قدر الأشياء قبل وقوعها، وأن الله عالم بها مقدر لها، وأنه سبحانه ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. وهذا الركن السادس من أركان الإيمان الذي هو الإيمان بالقدر ظلت فيه طوائف عن الجادة، وهو أول ما وقع الخلاف فيه، يعني وقع الخلاف فيه مبكرا في فجر الإسلام. الصحابة رضي الله عنهم موجودون أحياء، كما جاء في الأثر أن يحيى بن يعمر جاء لعبد الله بن عمر رضي الله عنه من العراق فقال له: يا أبا عبد الرحمن، إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتقفرون العلم، وذكر بشأنهم وأنهم يزعمون أنه ألا قدر، وأن الأمر أنف يعني مستأنف، فينفون القدر. فأجابه عبد الله بن عمر رضي الله عنه بقوله: إذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني. والذي يحلف به عبد الله بن عمر: لو أن لأحدهم مثل أحد ذهب فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم قال رضي الله عنه: حدثني أبي، فذكر حديث جبريل
الذي فيه مراتب الدين، حديث جبريل الطويل، والذي سيذكره المؤلف بعد ذلك سيستدل بحديث جبريل عليه السلام. وقوله يتقفرون العلم أي يطلبونه. وقد اختلف الناس في القدر على طريقين: طريق الحق والصواب والفلاح، وهو طريق السلف من الصحابة رضي الله عنهم ومن بعدهم، الذين آمنوا بالقضاء والقدر بمراتبه الأربع التي سبق ذكرها، وآمنوا بالقدر والشرع، ولم يحتجوا بالقدر على الشرع ولا بالشرع على القدر. طريق الثاني طريق الضالين المخالفين لأهل السنة، وقد انقسموا إلى 3 طوائف: الذين آمنوا بشرع الله وكذبوا بقدره، آمنوا بالشرع وكذبوا بالقدر. ومنهم غلاة أنكروا عموم علم الله تعالى، وهؤلاء هم القدرية، ومنهم المعتزلة. ومنهم من آمن بالقدر وكفر بالشرع أو أعرض عن الشرع، وهم الجبرية، الذين يقولون إن الإنسان مجبور على أفعاله. يقول الإنسان كالريشة في مهب الريح. ومثلهم المشركية الذين احتجوا بالقدر على الشرع، كما ذكر الله عز وجل في كتابه عنهم بقوله تعالى: وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. وطائفة أخرى جادلت بالباطل وطعنت في حكمة الرب سبحانه وتعالى، وزعمت التناقض بين القدر والشرع. هي أقرت في القدر والشرع، لكنها ادعت تناقض بينهما. وهذه الطائفة هي الطائفة الإبليسية، نسبة إلى إبليس مقدمهم، الذي لما أمره الله عز وجل بالسجود لآدم اعترض على الشرع وقال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. هذا اعتراض. فكل من اعترض وزعم التناقض بين القدر والشرع فهو منسوب إلى إبليس ومقتدي به. ومما يجب التنبيه عليه أن القدر له حكم وأسرار لا سبيل للخلق لمعرفتها. قال العلماء إن القدر سر الله في خلقه، فلا يجوز الخوض في هذه الأسرار، كما ذكر الطحاوي رحمه الله قال: وأصل القدر سر الله تعالى في خلقه، لم يطلع على ذلك ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا. والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان وسلم الحرمان ودرجة الطغيان، فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة، حتى إذا جاءه الشيطان يوسوس فإنه ينبغي أن يكفه وأن يبتعد عن هذا التفكر في شأن القدر والفكر في شأن القدر، فإن القدر سر الله عز وجل في خلقه. قال: فإن الله تعالى طوى علم القدر عن أنامه ونهاهم عن مرامه، كما قال تعالى في كتابه: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فمن سأل لما كذا فقد رد حكم الكتاب
ومن رد حكم الكتاب كان من الكافرين. نسأل الله العافية. وقال ابن قتيبة رحمه الله في هذا الصدد: عادل القول في القدر أن تعلم أن الله عدل لا يجور، كيف خلق وكيف قدر وكيف أعطى وكيف منع، وأنه لا يخرج من قدرته شيء ولا يكون في ملكوته من السماوات والأرض إلا ما أراد، وأنه لا دين لأحد عليه ولا حق لأحد قبله، فإن أعطى فبفضل وإن منع فبعدل، وأن العباد يستطيعون ويعملون ويجزون بما يكسبون، وأن لله لطيفة يبتدئ بها من أراد ويتفضل بها على من أحب، ويوقعها في القلوب فيعود بها إلى طاعته، ويمنعها ممن حقت عليه كلمته. فهذه جملة ما ينتهي إليه علم ابن آدم من قدر الله عز وجل، وما سوى ذلك مخزون عنه، يعني محجوب عنه لا يعلمه. وقال ابن بطة رحمه الله: أما القدر فعلى وجهين: أحدهما فرض علينا علمه ومعرفته والإيمان به والتصديق بجميعه، هو الإيمان به وبمراتبه مراتب القدر. وأما الآخر الخوض في أسراره يعني فحرام علينا التفكر فيه والمسألة عنه والمناظرة عليه والكلام لأهله والخصومة به. فأما الواجب علينا علمه والتصديق به والإقرار بجميعه، أن نعلم أن الخير والشر من الله، وأن الطاعة والمعصية بقضاء الله وقدره، وأن ما أصابنا لم يكن ليخطئنا، وما أخطأنا لم يكن ليصيبنا، وأن الله خلق الجنة وخلق لها أهلا علمهم بأسمائهم وأسماء آبائهم، وفقهم لأعمال صالحة رضيها وأمرهم بها، فوفقهم لها وأعانهم عليها وشكرهم بها وأثابهم الجنة عليها تفضلا منه ورحمة. وخلق النار وخلق لها أهلا أحصاهم عددا وعلم ما يكون منهم، وقدر عليهم ما كرهه لهم وخذلهم بها وعذبهم لأجلها غير ظالم لهم، ولهم معذورون فيما حكم عليهم به. فكل هذا وأشباهه من علم القدر الذي لزم الخلق علمه والإيمان به والتسليم لأمر الله وحكمه وقضائه وقدره، فلا يسأل عما يفعل وهم يسألون. قال العلامة الشيخ عبد الرحمن براك: والتعمق والنظر في أسرار القدر والبحث في ذلك سبب الشقاء والهلاك وسبب الخذلان، وسبب لخذلان العبد وعدم توفيقه وحرمانه من الاستقامة، وسبب للطغيان. والذي يبحث ويخوض ويتعمق قد طغى وتعدى حده. قف فأنت ضعيف وعبد محدود الإدراك، لا تطلب ما ليس لك، ولا ترم ما لا سبيل لك إليه ولا قدرة لك عليه. فالتعمق والنظر سبب لكل شر وشقاء وهلاك، فإنه يضرب في متاهة ولا ينتهي فيها إلى حدود. فعلم أسرار القدر من العلم الذي لا يجوز أن يطلب. هذا كلام العلماء رحمه الله في القدر. فهذه مسألة خطيرة ومزلة عظيمة. الذين يخوضون في القدر ويقولون لما وكذا، هذا كله من الضلال الزيغ. فالإنسان ضعيف إدراكه. فالواجب عليه أن يسلم لربه سبحانه، فهو سبحانه لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فلا يجوز أن يقول أحد لما كذا لما كذا، فإذا قال لما فقد هلك
وبقي مسألة مهمة وهي قوله تؤمن بالقدر خيره وشره. إطلاق الشر والخير هنا إنما هو بالنسبة للعبد، أما من جهة تقدير الله تعالى فكل ما قدر الله فهو خير، كما جاء في الحديث: والخير كله في يديك والشر ليس إليك، لا ينسب الشر إلى الله عز وجل. فليس في أفعال الله شر وليس في صفاته شر، بل هو الرحيم الودود الكريم، ورحمته وسعت كل شيء، وهو ذو الفضل الكبير سبحانه. وقال المؤلف رحمه الله: الدليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. هذا من الأدلة على الإيمان بأركانه، أركان الإيمان الله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. ثم قال: ودليل القدر قوله الله تعالى: إن كل شيء خلقناه بقدر. فكل شيء خلقه الله عز وجل وهو بتقدير منه سبحانه. فنقف على المرتبة الثالثة الإحسان، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.